الله بالخير، امسي عليك وعلى المشاهدين وابارك لكم بالشهر. وانا اليوم سعيد ان اليوم انت المقدم صراحة. شوف، كره القدم ما فيها كثير. كره القدم تعطيها داخل الملعب لاخر دقيقة تعطيك النتيجة، حتى لو وانا الحين قاعد اسولف معك اي غلطه راح يصيدونها ويقصونها، فهد كميل بروحه دقه. فيعني من اللاعبين امانه اللي اصحاب دقات، شفت عصام سكين هذا اللي ساكت، هذا اكثر واحد يسوي دقات. منو هذا؟ عصام سكين، ريل تعورني، فطحت ريل تعورني، فكان اخذ المطاره بطلها واغسل وجهي، ولا شنو مغسل وجهي بشنو؟ بعصير. الكويت هالكبر ترى كلنا ربع واهل، فاليوم لما ننتقد عمل كاس الخليج يخليك تبرز بالبداية خليجيا بعدين تنطلق.